في 3 أسرار لو جربتوهم هتخلصوا اللي وراكم في المذاكرة حتى لو مالكوش نفس. أول حاجة اسمها manifestation. يعني إيه؟ يعني تتخيل النتيجة اللي هتحصل لو خلصت. أنا مثلا كنت بتخيل نفسي داخل الامتحان مجاوب صح وواخد الدرجة اللي تفرحني. بجد الخيال ده كان بيخليني أتحمس أذاكر أكتر. تاني حاجة طريقة البومودورو، ودي من أكتر الحاجات اللي نفعتني. 25 دقيقة مذاكرة بتركيز وبعديها 5 دقايق راحة، أو ساعة كاملة وبعدها 10 دقايق. الموضوع بسيط بس فعال جدا وفي دراسات كتير بتأكد نجاحه. تالت حاجة المشتتات، طول ما الموبايل في ايدك أو البلاي ستيشن قدامك عمرك ما هتنجز. دماغك بيقاوم يوم واتنين بس في الآخر بيستسلم، زي واحد عامل دايت وأهله سايبينله بيتزا في التلاجة، طبيعي بعد شوية هيرجع. الحل ابعد المشتتات من حواليك. لو الموبايل في مذاكرتك نزل ابلكيشن زي فوكس يقفلك الإشعارات، وساعتها هتلاقي نفسك مركز غصبا عنك. صدقني جرب ال3 حاجات دول وهتتفاجأ بالفرق.